السلام عليكم، انا اخوكم عبد الله طارق، حيكم جميعا. بالبداية اتمنى نصلي على محمد وال محمد. الكل يذكر القطة لوسي اللي كانت مرمية بالنفايات ومجروحه وما تقدر تمشي على رجليها. الحمد لله والشكر سوينا لها عملية وصارت تمام صحتها. تعالوا اشوفكم المفاجاة اليوم وانا نايم، انه خليتها بمكان حتى انه تنام بيه، ما ادري بها راح تولد اليوم. يعني صارت تقريبا الساعة 10 الصبح والقاها فوق راسي والده، وهنا المسكينة كانت جدا تتألم، فالحمد لله والشكر انه تدخلت وظليت ادلك على جسدها وادلك على راسها حتى انه تحس بالامان، والحمد لله والشكر هنا ولدت الثاني وكان بصحة تمام. فبسرعه انه خليتها قدامها حتى انه تاكل المشيمه وتقطع الحبل السري ويرجع جواها حتى انه يدفى لان الجو بارد. شوفوا جمالهم، كلهم نفس الام طلعوا، انه قدام التسفيح. وهنا الحلوة انتهت من الولادة والحمد لله والشكر صارت تاكل واطفالها كلهم تمام. وهنا بالنهاية الأم والصغار بخير، وبالأخير شكرا لله اللي خلاني سبب بإنقاذ هذه الأرواح.